بعد ما عاد ادري والله ما عاد ادري شباب شباب بس الشارع والله ما عاد ادري ما عاد حملوني يا ابو زين يا رب يخليك والله ما يصير فرجه بالشارع ما حلو اقوم انت روح على البيت انا بدي اصير فرجه على اساس انا لسه لهلا ما صرت فرجه شباب لك انا صرت فرجه من زمان يا ابو زين يا جابر ليك العالم صار يتفرج علينا ما حلو يعمل لك قوم انا بدي اياهم يتفرجوا علينا أنا بدي العالم تتفرج علي يا عالم يا بشر يا ناس يا أمة الله اسمعوني أنا اسمي جابر أنا اسمي جابر وأنا الله غضبان علي كثير الله غضبان علي كثير مع إني وحياتي اللي كسرني وحياتي اللي كسرني أنا بعمري ما أزيد حدا وأنا بحب كل الناس والله العظيم بحب كل الناس بس هذا اللي عم يصير معي اسمه غضب أنا واحد مغضوب الله مسكر كل الأبواب ووشي والله أخي اسمع أخي اسمع وحياة الله أنا بحس بحس اسمي بس مشان تصمد معي بس والله ما صبرت بشرف اخذت من دوري اذا انا اروح بخسر الدنيا وما عم بخسر الدنيا اخذي امان اسمعي انا زلمه طول عمري حل بس الحال ما تركني بحالي جوع بيه اضيع انا جنب حالي يصير على عرضي ايه شو عمل حتى ارتاح لا حتى طفي نار البيت لك ادرك لي بدي احكي ولك بدي احكي ولك كيف بدك تعني هذا ما بدر هذا السيد السيد لما دخلوا على الحارة وانتوا شو حملت ولك انا الحد حيوث وبهدي وعلي وهدي أنا جابر دي بعمر والله ما شفرتي أنا جابر اللي طول عمره مكسور شو عملت حالي شو عملت لك يا ريتني حليل حتى أطلع من جلدي لك يا ريتني حارب حتى أروح حالي بوني